دخلنا عليك بالله. دابا واش هاد الكسابه ديال هاد العيد واش كيبيعوا غير في هاد العواشر ديال العيد؟ ما كيبيعوا لا الجزار، ما كيبيعوا الحفلات، ما والو، كيتسناو غير هاد الفرصة العام كامل يفجلوا العباد الله. الكسابه كاملين قال لك حنا مضرورين، الا ما كانش العيد غنلوح هاد الحولي، اذا غير نمشيو نقتلوا راسنا. سير اخويا قتل راسك ولا موت ولا تفرقع. شو شحال ديال الامة ديال سيدنا محمد كطالب بالعيد ما يبقاش، وانتم الكسابه باغيين تفنيو الدنيا. زعما ما غير داك النهار العيد هما اللي عطاني عليه، داك 10 ايام ديال الفجله هي اللي عطاني عليها. عطي التقى والله حشومه. واحد الكساب، واحد بو عنقره، فلاح ولا كساب ولا سبايبي ولا ما عرفتش شنو كيدير، ما عندنا لاش ندعيو فيه، ولا واحد بو عنقره قال لك محد الحولي الثمن ديالو كيطلع وانت عندك لاجر مع الله بزاف. عندنا الواجر ماشي الاجر، حنا ما عندنا اجر. حنا الخروف دابا في هذا الوقت هذا حاليا في هذا الوقت كنشريوها غير الوليدات، ان الوليدات بابا فوقاش تشري لي باعها الصلاة على النبي. ما بقيناش نشريو الاضحية الحق سبحانه وتعالى ونديروا بها التقاليد ديالنا ونديروا بها السنة اللي قالنا سيدي ربي واللي قالوا لنا الانبياء. لا، بقينا كنشريوها دابا غير الوليدات، ما بقينا ندير به لا سنة لا حتى شي حاجة. لان الولد كيبكي ولا الوليدات الصغار عندنا كيبكي، خصك تشري كيما شرا جارك كتشري نتايا، كيما شرا الجار اللي في الحومه الاخرى كيشري، كيما شرات عمتو كتشري نتايا، كيما شرات خالته ولا عمو كتمشي تشري حتى انت. حشومه هادشي عيب. زعما هاد الكسابه زعما كيبيعوا ويشريو غير في العيد صافي، تسالى العام كامل. ونعات الله وعليكم، وحشومه عليكم حشومه. ولكن ان شاء الله الرحمن الرحيم راه الخطوبة غتجي ديال سيدنا ان شاء الله في العيد الصغير، وغادي يذكرنا العيد ما كاينش. يا ربي يا ربي طولنا عمرو جلالة الملك ديالنا محمد السادس وتشافيه وتحفظو من شر الخلق وتحفظ له مولاي الحسن. ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يقول لنا العيد ما كاينش ان شاء الله بحول الله يا ربي. وانتم الكسابه تفرقوا هذاك الساعات، ما حس غير بكم سيدنا ان شاء الله قالها، ما حس غير بكم. شو شحال الامة سيدنا محمد كطالب بالعيد ما يكونش. وشتي نقول لك واحد القضية، شي سيدنا لا مشى قال ما كاينش العيد، حتى اللي ما عندوش اصلا ما عندوش كيقول والله الا هذا العام، كيكذب على راسو كيقول والله الا هذا العام الا كنت غادي نعيد، ولكن اللي قالها سيدنا ما نقدروش نطيحوا بالكلمة ديالو، كيبرد مسكين على قلبه. نعلو الشيطان واتقى الله. قال لك واحد محدك كازيد في حوليه الثمن ديالو وانت عندك العاجر. هذاك اللي كان قال واحد العام قال والله العيد ما غالي عليه، والله ما غالي، شنو هي 100,000 ريال ديال الخروف جاتو صعيبة العام كامل، يا العام كامل بلا شهر كيجمع غير ثمن الحولي، ما كيخلص ما كيخلص ضو، ما كيخلص كرا، ما كيمرضوا له الدراري، ما كيخلص كسوه، ما كطيح له فلوس، ما كيمرض هو، ما كيدي دراري للمدرسة، ما حتى شي حاجة. نبقاو حنا العام كله كنجمعوا غير ثمن العيد. ونعات الله وعليكم الكسابه. ما كانش عيد هذاك هو الخلال الكحل، بنادم غيتسطى. راه كاين اللي تالو 40 مليون 50 مليون ديال العلف، هذاك هو الاقتصاد ديال المغرب. ولكن واحد اسمعني قال لك بان ملي كيجي الاحصائيات هذوك الناس اللي قاريين كيبغيو يحصيو، كيجي عنده 50 راس كي déclarer 5. هذا العام غيقرب وزز كان عنده 15 غيقول لي هذه 25 كنسمعوا. ولكن هذه القضية راه ماشي الصالح ديال المغرب كامل، ماشي على الكسابه. حتى هاد البلاد كاع راه كاين اللي تالو 30 مليون 40 مليون ديال العلف، غارقين الناس. راه شي غيمشي للحبس وشي مشي غيمشي للروضه وشي غيمشي لبوي عمر. ما كاش العيد قارد ما والو، الخير موجود تبارك الله الحمد، الخير موجود في المغرب ما عمرات القارد، الخلعة موجودة عند الناس عام stocké. الحولي راه ما كيذبحش، راه كيبقى من العيد حتى العيد كيتجمع. الخروفه ما بقاتش كتسلك، الخروفه راه كطيح 120 درهم. السعودي الناس كتبيع في الحولي حتى شتك جايب 80، كي درتي ليها؟ خويا صحيبي راه كان جاي في الطريق، الله شريت كان جاي في الطريق قال لك العيد ما كاينش، اش غنديروا اخويا؟ انت يلا شاريو؟ والله شارينا صحيبي 100 ديال الغلب. لا اله الا الله. يلا شريتيها جاي في الخبر. موجدين الاكل ديال العيد تا صاحبي تيقول السلعة ما كاينش، تيقول لك تيقول لك السلعة ما كاينش. هذا مسمنو الكساب لمن دار باغي يبيع، اش باغي يبقى يسوق؟ هذا الشيء انا شاري 76,000. ودابا اش غنديروا ليه؟ يلا هادي شريتي، غنمشيو حتى حنا غنزرقوا وسطهم في المدينة. هادي شريتي هاد الليلة هادي شريتها فات المغرب، جايبها باش تبيعها؟ جايبها باش نبيعها. ها هي فين. عندنا 100 راس. انت جايب 100 راس. 100 راس. دابا حصلتي انت. وفين جاي غنمشي نلوح راسي في البيت. خزن ما خزن الشلح وكل ما كلا العروبي. الشلح خزن الفلوس في البلاد والعروبي ضربهم كبده وفواد، وانت بين هذا وهذا لازمك تكاد، حيت الشلحة علمات ولدها يقتصد ويخزن، حيت عارفة 6 شهور شمس و6 شهور تلوج، علماتو. انت ملك من قبل ما تصبح ملك، وانت اللي بيك تامر وشعبك قدها الدار والوطن.